اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أحيا الدجى زمنا محمد حتى اشتكت قدم مبرم أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المكرم أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم والنور جاء به محمد والحق بين إن تكلم والجند حين وزى محمد منهم ملائكة تصوم أعمار سيدنا محمد 60 جيم من معوم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.